ملي ضربتني الفيقة لقيت داك الشيء تبارك الله صلى بي. بغيت زعما نوض باش نهرب وطاح عليا كامل. وليت نعست هكا. تا جا ولاد الجيران مساكن كيسمعوني كنغوت ودخلوا، وجا هاد السيد تا هو الله يخلي لهم صحيحتهم. وجاو الدراري كيجبدوا داك الشيء كلشي تحيدوا كلشي داك التراب اللي عليا، خرجوني وجابوني على هاد الناس. الدنيا اللي قسم فيها الله تزعزعات بالمعقول. انا كنت غادي نهز واحد البانيو من هنا، شديت في هذا الحيط هذا، يلاه حطيت عليه يديا وهو داني وجابني واختي، نتلاح من هنايا وهربت لهيه وتشق هذا الحيط هذا، خرج هذا الحيط من تحت هذه الساريه هذه. هو تا كنشوف داك الشيء تا كله تا هو كله هود. عاود طاح الشانتي قعدت، خرجت الدراري وطلعنا الشانتي. بدل ما كنسمعوا هذه المرة حتى هي وقع بها الواقع، هودنا عندها تا جبناها.